ضغط الزمالك، الكرات الثابته بتوصل عدد كتير من لعيبه الزمالك العاليه فوق. اول اهداف اللقاء، اول اهداف اللقاء هو رزاق، هو رزاق يا فتاح يا عليم، يا رزاق يا لئيم. اي والله الولد لئيم، يا فتاح يا عليم، يا ولد يا رزاق يا لئيم. الولد بضربه راس صعبه على الحراس يسعد كل الناس من عشاق نادي الزمالك. نعم نشنت يا فالح ونشانك رشا. 1-0 للزمالك. قلت لكم الكرات الثابته هتلعب دور، والكرات العاليه داخل منطقه الجزاء تلعب دور، واخيرا يجي على رزاق الدور ليسجل ثاني اهدافه هذا الموسم، وبضربه راس وارتقاء من داخل منطقه الجزاء يتقدم باول اهداف اللقاء. احمد سمير عنده وقت، الكره هربت منه، عمل دوران حوالين نفسه وعمل ضربه راس جميله جميله جميله. رزاق يعني برضو خلينا، استلام جميل جدا هتاخد مع محمد ابراهيم الى رزاق، يعدي ويمر ويفوت ويشوط والتاني. نعم عملها رزاق. مش قلت لكم يا فتاح يا عليم، يا ولد يا رزاق يا لئيم. رزاق يسجل الهدف الثاني ويقضي على امال وطموحات نادي الاتحاد السكندري ولو مؤقتا في العوده للمباراه. رقصه خاصه والحبه السمراء خلاص دخلوه، خلاص لعب مع النصر السعودي فتحدث العربيه، كان في الجزيره الاماراتي فتعلم العربيه، بينما هنا في مصر اكيد اصبح يجيد العربيه. شوف رزاق، شوف قوته، شوف سيطرته، شوف هيمنته داخل منطقه الجزاء يسجل، وخارج منطقه الجزاء يسجل رابع اهدافه بل ثالث اهدافه هذا الموسم. 2-0 للزمالك على الاتحاد السكندري. يا سلام يا محمد ابراهيم، يا سلام يا محمد ابراهيم، عمل مسانده جميله، وده الشيء اللي كان مفتقد ما بين احمد جعفر ورزاق. عشان كده بقول لحضراتكم صعب يلعب احمد جعفر ورزاق في وقت واحد وتشوف كرة على الارض، لكن رزاق